يهرب منا الشيطان. ولكن آية الكرسي على وجه التحديد هي خير آيات القرآن الكريم والتي تفر منها شياطين الإنس والجن. طيب ليش العدد 313 مرة على وجه التحديد؟ هو عدد مقاتلين أهل بدر من المسلمين الذين قاتلوا المشركين. طيب ليش غزوة بدر؟ غزوة بدر هي الغزوة التي التقى فيها الشياطين بالملائكة، ليس فقط المؤمنين بالمشركين. فغزوة بدر لما قرروا المشركين أن يتراجعوا، ظهر لهم الشيطان أو ظهر لهم إبليس على هيئة رجل من المشركين، وصار يحرض المشركين اللي كان تعدادهم بوقتها 1000 وشوي على المسلمين اللي كان تعدادهم بوقتها 313 شخص، إنه لا تتراجعوا، ما بس نجد قافلة أبو سفيان وأنتم ترجعوا على مكة، لا لازم تقضوا على المؤمنين. فتجسد إبليس بوقتها بهيئة إنسان وذهب ليقاتل مع المشركين ضد صفوف المسلمين. فلما تراءت الفئتان، يعني لما صاروا المشركين بوجه المؤمنين، نكص الشيطان على عقبيه كما قال الله تعالى: فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني أرى ما لا ترون. وقت إبليس شاف الملائكة، وربما بيقولوا إنه شاف جبريل عليه السلام في صفوف المؤمنين، فوقت ارتعب. فلما شاف إبليس الملائكة أو شاف جبريل بعد ما كان زين للمشركين أعمالهم، والله تعالى خلد هذه اللحظة في القرآن الكريم في سورة الأنفال في الآية 48 قائلا: وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم. أنا معكم بهالمعركة. طبعا المشركين ما عارفين إنه هذا إبليس، عارفين إنه هذا إنسان رايح يقاتل معهم. فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب. لما شاف إبليس الملائكة ورسول الله صلى الله عليه وسلم والمؤمنين، وربما رأى حينها، بعضهم يقولون أنه رأى حينها جبريل عليه السلام، ارتعب وهرب من المعركة. فمن هذه المعركة ومن أعداد المؤمنين على وجه التحديد اشتقت قراءة آية الكرسي 313 مرة، وهو عدد المؤمنين في غزوة بدر. والمعروف إنه المس أو السحر هو تسلط لأحد جنود إبليس، يعني أحد الجن، على الإنسان. فمن هنا أتت قراءة آية الكرسي 313 مرة. وبالفعل بدأت قراءتها. أول يوم كان صعب علي جدا، ما عرفت كيف كفيت 313 مرة. كيف لما بعض المرات بتيجي بدك تقرأ سورة البقرة وبتشعر إنه لما وصلت لنص السورة إنك مطبق على صدرك إنه كل